يحبوا يحرقوا الناس الكل غاديك في المحمدية، الناس الكل يحبوا يحرقوا. مازال صغير في عمر الزهور. عمر الكز، عمر البك، عمر الهندي، طموحي الهجرة في أي بلاد أخرى partout. جينا في بلاد وين كل شيء فيها صعيب، ما فما حد شيء فيها يشجعك باش تعمل حاجة والا يخليك تقدم وتغزر لبعيد. بلدان فاتتنا ملايين السنوات الضوئية واحنا ماشيين ونوخر. اما تحب ولا تكره، ما تنجمش تبقى تلوم في بلاد والا تلوم في الوضع اللي انت تولدت فيه، على خاطر مهمتك لهنا انك تبدله. صحيح l'entourage الكل ضدك، وين ما تدور تلقى كان الكلام الخايب. 100 مليون في تونس ونحرق، تو نعملهم الوراق الباطل. في تونس ما تتمنى شيء، نحن موت والميت بعمره لا يتمنى. جاه ربي تلفتوا، جاه ربي تلفتوا، راني شباب، ما تخليش حياتي تضيع، ما تخلونيش نضيع. من تونس كيما ومتنا نهاجروا من تونس. بديت من حتى شيء، كان juste فكره، investissement صغير وبرشا hard work. عندي vision قاعد نتبع فيها وامل كبير اللي باش نوصل للي نحب عليه. اليوم بديت حاجة انا proud بها، وانا لهنا باش نوريك الثنية الكل step by step. في فيديو اليوم باش نبارتاجي معكم كل شيء، باش نوريكم ثنيه وخليك انت توصل تحل clothing brand نتاعك، وكالعادة هذا الكل for free من غير حتى course. هذاك علاش ما تنساش تعمل subscribe باش نسكروا ال 10,000 بعد الفيديو هذا. حط like على الفيديو وخلينا نبداو. في فيديو اليوم حضرت لكم breakdown لكل شيء، ما فما حتى واحد تلقاه شرحها بالطريقة هذه. بسطت لكم كل شيء وحضرت لكم في plan. ماني جاي نحكي لكم من عدم، جاي نحكي basé على تجربه شخصية تعلمت منها برشا حاجات وتعبت باش خذيت المعلومات هذيا اللي juste باش نعطيها لكم في فيديو. نبداو باول حاجه، حل brand. فما زوز طرق باش انك تعمل clothes. باهي، ال méthode الاولى انك تاخذ blanks، اللي هما تاخذ تيشيرت حاضره من السوق والا هودي تلقاهم موجودين برشا، تبرنتي عليها whatever you want، شنو باش تخدم خدمة. في ال méthode هذه عندنا حاجات positives وحاجات négatives. حاجات positives انه easy، سهلة بطريقة مش normale، juste تمشي تاخو hoodies والا t-shirts حاضرين تلقاهم في السوق موجودين في اي سوق كبيرة في تونس، تبرنتي عليهم وتبعثهم orders للعباد. ال méthode هذه easy fast على الاخر و cheap، ما تكلفلكش برشا فلوس. الحاجات ال négatives في ال méthode هذه انه same shape، معناها تلقى في السوق كامل عنده نفس ال shape، low quality، بالرسمي qualité خايبة على الاخر، ما الحق ما لقيتش حتى qualité باهيه، و limited، معناها ما تنجمش تخدم double layer، ما تنجم تعمل حتى شيء، تلقى روحك عندك limite، ملتزم بال shape هذيك، بالهودي هذيك ولا بالتيشيرت هذاك، ما تنجم تعمل حتى شيء. ال méthode الثانية make it yourself. كيف كيف في ال méthode هذه فما positif و négatif. الحاجات ال positives في ال méthode هذيا انه no limit، عندك الحرية تختار اي shape تحب عليها، custom quality، زاد ال qualité انت تتحكم فيها، انت اللي باش تجيب القماش، انت اللي تختار تعطي qualité باهيه، qualité متوسطه و qualité خايبه، donc custom quality و more deals، على خاطر لهنا باش تتعلم برشا حاجات، باش تعرف برشا عباد، تولي عندك علاقة مع معامل، مع اتوليي، مع برشا عباد، donc هذوما الحاجات ال positives فيه. بالنسبة للحاجات ال négatives في ال méthode هذه انه expensive، خاطر تتكلف على الاخر، انه باش تمشي تجيب قماش تشري يفرض عليك quantité كبيره، كيف كيف كي تجي باش تخيط يفرض عليك quantité كبيره، لازمك برشا فلوس، لازمك capital كبير، donc باش تكون لك expensive، slow على الاخر. المعمل يقول لك 3 ايام ومن بعد يبقى جمعتين، تاخذ برشا وقت. واكثر حاجة صعيبة فيها انه hard to find deals، معناها باش تلقى صعوبة على الاخر باش تلقى معامل اللي يخدموا لك، باش تلقى اتولي يخدم لك، باش تلقى خياط اللي يخدم لك، باش تلقى صعوبة في الحاجة هذه. لازمك تهبط تفركس، تشوف معامل، تسال، تجرب، تدور، لازمك تعملهم الكل باش تلقى ال deals هذوما، على خاطر من غيرهم ماكش تنجم تعمل حتى شيء. لهنا انت اخترت واحدة من ال méthodes هذوما. what you need؟ به، شوفوا توا شنو تستحق باش تبدا. تستحق phone، website، والا تنجم حتى تبدا ب Instagram page و packaging، واهم حاجة تستحقها capital. باهي، بالنسبة لل phone تنجم تبدا باللي عندك، والا تنجم تكلم اي واحد من صحابك سي عنده iPhone والا عنده كاميرا والا عنده اي حاجة تنجم تصور بها. website، اني قلت لك تنجم تبدا ب Instagram page. مازلت ما عنديش برشا من اللي عملت ال website، donc عديتها عام كامل وانا نبيع بال Instagram page. و packaging تنجم تعمل custom packaging كيف ما تحب، فركس بالقدا تلقى، المفيد يكون packaging باهي وكهو. واهم حاجة ال capital، لازمك capital باش تنجم تبدا، على خاطر من غير capital ماكش باش تنجم تعمل حتى شيء. هو راس المال، هو التدويره الاولى. علاش؟ خاطر il suffit دارت التدويره الاولى، ça y est كل شيء باش يسهل من بعد، شوي ثنيه محلوله، شوي الفلوس تدور في بعضها، ما عادش تسحق capital. اما المرة الاولى لازمك capital. نتعداو لل base. لهنا باش تعمل اللوجو نتاعك، ال name، وتحدد ال niche اللي باش تستهدفها. عطيتكم exemple لهنا، اللوجو نتاع بيم، الاسم بيم، وال niche نتاع streetwear culture. لازمك تفهم اللي فما برشا فئة مستهدفه لازمك تحددها، ما تكونش تبيع. للي يجي، ما لازمكش تبيع للي يجي، لازمك تختار الفئة المستهدفة نتاعك اللي هي target audience وتبيع لها ال merch نتاعك. فما برشا niche ات اخرين تنجم تدخل وتفركس وتشوف انا هو الاقرب لك وانا هو اللي تحس روحك تنجم تبدع فيه. بعد ما عملنا ذي الكل، نتعداو ال partie وين باش نعملوا ال design. في ال partie هذه عندك حلين، يا اما باش تعملهم وحدك والا باش تهيري someone else. كانك عندك خلفية على Photoshop و Illustrator وتنجم تديزايني، go ahead، تنجم ثنيه محلولة قدامك، تنجم تبدع. juste حطيت لكم PicsArt على خاطر نحب نقول لكم fun fact اللي انا اول ما بديت نديزايني في ال brand بديت PicsArt. معناها باش تقول لي ما نجمش نديزايني وكل، بديت نديزايني PicsArt. donc ما فما حتى شيء صعيب وما فما حتى شيء باش يخليك تقف. كان ما تعرفش تديزايني، عندك حل اخر، تنجم تهيري عبد اخر باش يديزايني لك ال vision اللي في مخ. العبد هذا تلقاه يا اما في انستغرام والا Facebook groups والا site اسمه Freelancers TN، site تلقاو فيه العباد اللي مهب تخدم و au même temps تلقى العباد اللي تحب تخدم. معناها كان عندك projet تنجم تبوستي في ال site هذايا ويجيك انسان يخدم لك الخدمة نتاعك. ان شاء الله يخلصوني Freelancers TN. نتعداو لل partie اللي بعدها اللي هي how to post clothes، كيفاش باش تبوستي توا الدباش نتاعك. في ال partie هذه عندك حلين، يا اما باش تبوستي samples اللي هما العينات الاولانيين والا باش تبوستي mock-up. الحالين يمشيو، تنجم تبدا بالحالين، اما انا باش نعطيك الباهي والخايب. كيف تبدا بادي جديد، نرى انه تبوستي mock-ups، بينما كان عندك مده من اللي قاعد تخدم تنجم تبوستي samples. علاش؟ على خاطرهم يكونكتيو مع ال audience نتاعك، بالرسمي يعطيو انطباع على الانسان اللي باش يكماندي شنو قاعد يكماندي، يبدا يرى فيها حقيقية قدامه خير من انه يراها mock-up. على خاطر كي يراها mock-up باقي ماهوش مقتنع، باقي ما وصلتش اقنعته باش يشري، باقي ما وصلش اقتنع بالحاجة اللي باش تجي. هذاك علاش بوستي samples ارتاح لك ليك انت. العينات الاولانيين اللي يحضروا لك هذوك هما اللي تصور بهم وتبوستيهم، وهكاك تنجم تجيب اكثر عباد. نتعداو where to post your item، وين باش نجم نبوستي ال items نتاعي. عندك انستغرام، تيك توك وفيسبوك، هذوما اكثر ثلاثة plateformes consommées من الشعب التونسي، donc تنجم تستغلهم. بالنسبة للانستغرام تنجم تسيت up full store غاديكا، تعمل store كامل تهبط فيه كل شيء، samples ولا mock-ups، المفيد تهبط فيه خدمتك الكل. تبوستي زاد reels وتبوستي زاد reels وتبوستي زاد reels. اهم حاجة انك تبوستي reels على خاطر هي الطريقة الوحيدة اللي باش تخليك تجروثي في الانستغرام. بالنسبة للتيك توك تنجم تستعمل ال trends، ال viral videos وال viral sounds و slide show، وتنجم زاد تعمل vlogs على خاطر ال vlogs يكونكتيو emotionally مع ال community. والدليل انه اخر vlog هبطوا على تيك توك ضرب بطريقة مش عادية وخلى العباد تجي وتاخذ الهودي نتاعي. اخر plateforme هو الفيسبوك. في الفيسبوك تنجم تبيع في ال marketplace، تنجم تبيع في الجروبات نتاع الفيسبوك، تنجم تلقى اي حل باش تبوستي فيه الخدمة نتاعك. نجيو توا لل next step. هنا عندنا زوز حلول، يا اما باش تخدم بال pre-order والا باش تخدم بال premade. بالنسبة لل pre-order، ال pre-order هو انك تبوستي samples ومن بعد تحضر ال stock نتاعك، بينما ال premade هو انك تاوردر stock قبل ومن بعد تبوستي وتبدا تبيع في ال clothes على روحك. في ال pre-order عندنا less risk، takes longer و more customer friction، اقل risque، ياخو برشا وقت وبرشا احتكاك مع ال customer نتاعك. اما في ال premade عندنا برشا risque، توصل فيسع و less customer friction، معناها اقل احتكاك مع ال client، واهم حاجة you need to sell out. بالنسبة لتونس système ال pre-order عندنا صعيب شوي على خاطر نتعاملوا بال cash on delivery، donc العباد ما تنجمش تخلصك ومن بعد توصل لها ال hoodies نتاعها، باش تلقى صعوبة مع العباد. ينجم يكماندي بعد بجمعتين تكلموا يطلع نساها اصلا ال order، وهذه صارت لي انا شخصيا في ال drop نتاع بريز، donc باش تلقى صعوبة فيها. كانك بادي جديد ميسالش ابدا بال pre-order، اما كان عندك برشا ننصحك تعدى لل premade على خاطر هذيك هي ال système الصحيح اللي باش تنجم تخدم به. صحيح برشا risque اما ما عندكش فكرة على الاحساس نتاع ال sold out. وفي الاخر no risk no Porsche. اخر حاجة اليوم عندنا ship up your product. توا باش تشيب les products نتاعك. في تونس جبت لكم احسن زوز sociétés نتاع shipping، عندنا First Delivery وعندنا FedEx. الشركات هذوما بالرسمي مسهلينها على الاخر، يوصلوا ال products في ساعة وفلوسك مضمونه. انا شخصيا نتعامل مع First Delivery، système هم باهي وكل شيء مريقل. عندي زوز نصايح بالرسمي نحب نعطيهم لك، انه لازمك توصل اسرع ما تنجم وتحاول تعمل ال unboxing نتاعك enjoyable experience، على خاطر كيف تعمل unboxing باهي تخلي review عند ال customer نتاعك وتخليه بالرسمي يحبك بطريقة مش عادية، وهكا تنجم تسكيلي ال brand نتاعك وتنجم تعاود ال méthode هذه على drops اخرين. اهم نصيحة نحب نقولها لك انه be creative، be authentic و be patient. مش مشكل كيف تنسبيري من العباد. ان شاء الله يكون فيديو اليوم نفعكم. قليل وين باش تلقى انسان يعطيك روح الزبدة كيما هكا، donc ما تنساش تعمل subscribe وتشرفنا في ال channel نتاعنا وتولي واحد من ال fashion leaders. ال link نتاع بيم اللوطه في ال description، اللي يحب يسال اي حاجة يلقى link الانستغرام تاعي في ال description. قاعد نحضر لكم توا في drop كبير على الاخر في بيم، استناوه. follow بيم على الانستغرام، حط like على الفيديو خلينا نوصلوه 1000 like. See you in the next video. Peace.